بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إذا نواصل معكم في هذه السلسلة، سلسلة تمارين في الإلكتروتكنيك فوندامونتال، واليوم إن شاء الله مع التمرين رقم 5 sur les circuits triphasés. الجديد اليوم هو أنه نظن إن شاء الله تحسنت جودة الصوت بعد معاناة مع تخرخيش هذاك. الحمد لله لقيت الحل لهذاك التخرخيش. إن شاء الله نتمنى أن جودة الصوت تكون جيدة، ونتمنى بالطولة أيضا حتى جودة الصورة تتحسن بإذن الله. إذا في هذا التمرين الخامس نخدموا مع لي سيركوي أو كوبلاج تريانجل. في هذا التمرين عندي ان سيستم تريفازي كالعادة، عندي ان سيستم عندي ان سيستم تريفازي de 100 watts. دونك هذه 100 فولت، دونك هذه سي لا طونسيون كومبوزي، ماشي طونسيون سامبل. اصلا بور ان كوبلاج triangle عندي غير لي طونسيون composées. Alimente une charge équilibrée couplée en triangle et comporte des impidances de 10-60. هذا سي لو موديل، هذا سي l'argument. دونك مادام لي 3 impidances sont identiques، دونك رانا امام ان سيستم équilibré، هنا يعني une charge équilibrée. وعطالي ايضا لا سيكونس. لا سيكونس لوبجيكتيف تاعها واشنو هو؟ تلقى الديفازاج تاع لا طونسيون اي ان 2، ديفازاج تاع لا طونسيون 2 3، والديفازاج تاع لا طونسيون 3 1. هذا هو الهدف من لا سيكونس، تجيب لي ديفازاج تاع لي طونسيون كومبوزي اي لي طونسيون سامبل اون كان وين كانوا موجودين. صح. اول سؤال اخواني، كالكولي لي كورون دو فاز. اخواني الشيء اللي لازم نرجعوه سريعا انه دون لو كا دان كوبلاج تريانجل عندنا دو تيب دو كورون، عندنا لي كورون دو فاز وعندنا لي كورون دو لين. يقابله دون لو كوبلاج étoile انه عندي دو تيب دو طونسيون، لي طونسيون دو لين et لي طونسيون كومبوزي، ولا لي طونسيون اونتر فاز، لي طونسيون دو فاز. تبعوني، عندي لي كورون دو لين هادو لي اي 1 اي 2 اي 3. لي كورون دو لين هما لي كورون اللي يمشوا في لا لين تاع لا فاز. عندي بالمقابل اخواني لي كورون اللي يمشوا هنايا، هذو اسمهم لي جي. هذا جي 1 2، جي 2 3، جي 3. هما قال لي حسب لي كورون دو فاز، معناه لي جي، معناه نحسب لي كورون. صح. نجي لهنا، نجي نحل التمرين. لا لين ها، عندي بوان 1، le point 2, le point 3. عندي une impédance هنا، هذو لي زابيدونس زد زد زد. لي طونسيون عندي هنا U 1 2، عندي هنا U 2 3، وعندي الاخر يهبط ولا نديروه ديراكت منا U 3. لي كورون دو فاس هنا قلت لكم يمشوا لي كورون دو لين I 1 I 2 I 3. هنا يمشوا لنا لي كورون دو فاس، هنا جي 1 2، هنا جي 2 3، وهنا جي 3. طبعا اللي يتلفوا الاسهم يدير في راسو باللي حنا رانا هذه سيتو شارج. دونك رانا عندنا كونفونسيون ريسيبتور. كونفونسيون ريسيبتور واش يحب يقول؟ هاي لا شارج نتاعك. اذا كان درت لا طونسيون هكذا، دونك لازم عليك لو كورون ديرو هكذا. دونك نتا U 1 2
UN2 شوفوا رايح من 2 لل 1. دونك لازم GN2 يروح من 1 ل 2 يروح من 1 يروح من 1 ل 2. هذه كونفونسيون ريسيبتور باسكو هذه سي اون شارج. هذه سي اون شارج صح. الآن إخواني صغرها باش تكفيني. الآن إخواني نروحو نهضروا على من؟ نهضروا على كيفاش نخرجوا لي كورون. ببساطة أنا شوفوا لا لوادوم واش نقدر ندير بها. بيان سور هذا لو كورون GN2 وهذه لا طونسيون مثلا UN2. دونك لو كان نطبق لا لوادوم نقدر نقول بلي UN2 تساوي زاد GN2. يستلزم أنو GN2 إخواني ما تنساوش نومبر كومبلكس نومبر كومبلكس نومبر كومبلكس. GN2 راح تساوي UN2 سور زد. صح. زاد عطاوها لي 10 60 وما عطاوها لي إخواني هاك وما عطاوها لي 10 60. بقات لي لا طونسيون عطاوها لي 100 بقاني الديفازاج نجيبهم لي نجيبهم تريونغل دي سيكونس. دونك بقالنا عفوا بقالنا إخواني الكرام UN2 عفوا UN2 راح يساوي 100 في N2 بنفس الطريقة 2 3 كيف راح يساوي 100. جا عطاوها لي باللي 100 2 3 وهنا U 3 1 راح تساوي 100 في 3. كيفاش نجيب هذو؟ نجيبهم تريونغل دي سيكونس. هو لا سيكونس اللي عطاها لي إخواني شكون هي؟ لا سيكونس اللي عطاها لي هي 2 3 2 1. دونك سي بي ولا 3 2 1 كيف صح. دونك أنا لو تريونغل تاعي راح يجي هذا. هنا عندي 3 2 1. هذا الفيكتور هذا إخواني هو الU 2 3. هذا الU 1 2. هذا الU 3. كي نحب نخرج لو ديفازاج عندي لوريزونتال هو الزيرو. دوك نلاحظ بلي هنا عندي موان 120. هذا زيرو هذا موان 120 وهذا لو نلاحظ هذا يكمل يطلع. دونك عندي بلس 120. دونك هذا عنده بلس 120 U1 3 عنده بلس 120. دونك هذه تساوي موان 120 هذه تساوي 0 وهذه تساوي بلس 120. دونك عندي كاع لي طونسيون وعندي لي زامبيدونس. نقدر الآن فاسيلمون نخرج لي كورون بلا لوا دوم. GN2 راح يساوي UN2 sur Z non complexe non complexe non complexe ويساوي 100 moins 120 sur 10 60. 100 sur 10 تعطي لي 10 moins 120 moins 60 تقسم العمدة تطرح العمدة في القسمة. دونك راح تولي لي moins 180. G 2 3 هي ال U 2 3 sur Z راح تجيني 100 0 sur 10 60 تخرج لي 10 moins 60 تاع 0 moins 60 و G 3 1
نومبر كومبلكس راح تو ننساها هنا، ثم ما تنساوهاش. 3 1 sur z راح تساوي 100 120 sur 10 60 تعطينا 10. 120 moins 60 تعطينا 60. هذو هما إذا إخواني الكرام لي كورون دو فاز. الآن قال لك أعطيني لو كورون دو ليني. في لو كورون دو لين إخواني الكرام لو كورون دو لين يحب يقول راه يقول لي أعطيني هذا مثلا. وفي التمرين قال لك أعطيني لو كورون دو لين أون فالور إفيكاس، معنا ما نحتاجش لي نوم كومبلكس، نحتاج غير لا فالور إفيكاس. صح. كيفاش نحل هذا التمرين هذا؟ حنا نعرفوا بلي عندي شارج إكيليبري. دونك نقدر نكتب تبعوني باللي إي يساوي جي سور راسين دو 3. هذه كنا ديمونطريناه، قلنا في سيستم إيطوال، عفوا تريونغل إكيليبري، نقدر نكتب لو كورون دو فاز فونكسيون دو كورون دو لين ونقسم سور راسين دو 3. دونك هذه خرجت لنا 10. دونك هي سي 10 سور لا راسين دو 3. ونأكد ونعاود ننبه إلا في السيستم، إلا في الشارج إكيليبري. إذا ما عندك شارج إكيليبري ما تقدرش أخي الكريم تستخدم هاد لا نوتاسيون. قالت لنا كالكول لا بويسونس أكتيف أبسوربي باغ لا شارج. لا بويسونس أكتيف إخواني مادام سيت ان سيستم إكيليبري فاسيلمون نقدرو نقولو بلي بي نورمالمون تساوي تبعوني 3 U G كوس في. دونك 3 fois 100 fois 10 fois كوسينوس 60. في هذه هي نفسها تاع الامبيدونس، هو الارغيومون تاع الامبيدونس. زاد تساوي 10 كذا. دونك هذه كوس في هذه هي نفسها هذه. هكذا نقدروا أيضا نكتبوها راسين دو 3 يو إي كوس في. منين جاتنا هذه؟ على جال هنا عندي 3 عندي يو والجي نقدر نكتبو إي سور راسين دو 3. دونك هنا 3 مع راسين دو 3 تبقى لي راسين دو 3، دونك تبقى لي راسين دو 3 يو إي. استخدمت هذه. دونك تخدم كيما تحب، سواء تخدم ب 3 يو جي كوس في أو لا راسين دو 3 يو إي كوس في. إذا هذا هو التمرين. طبعا التمرين هذا موجود على الموقع إخواني الكرام. هذا هو اللي موجود في الرابط هنايا، موجود في الموقع. أي واحد يقدر يحمل التمرين هذا بالحل، واللي كي ما يفهمش الحل يقدر يراجع أو يروح للنقاط اللي ما فهمهمش يتأكد منها في الفيديو. أنا دائما نحبذ العمل تفوت تروح قبل تحاول تفهم تحاول تحل تمرين وحدك، إذا ما فهمتوش تروح تشوف الحل، يبقى غموض باش تروح تشوف الفيديو إذا عندك غموض في نقطة معينة، لأنه بالفيديو كاين شرح وكاين تفسير. إذا وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو، إلى فيديو آخر إن شاء الله. استودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.